بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. صدق الله العظيم. أساتذتي الأجلة، هذا هو يومنا الثالث للدورة التدريبية لتدريس اللغة العربية، والآية التي تلوت الآن أمامكم هي تشير إلى مهارة من مهارات اللغة الأربعة. وقد بينا من قبل علينا أن نهتم ب7 أشياء في تعليم اللغة العربية. الأول تحبيب اللغة، والثاني تسهيل اللغة، والثالث تقسيم اللغة، والرابع تقديم الأمثلة الجيدة، والخامس تكليف الطلاب بنشاطات مختلفة، والسادس تشجيع الطلاب بالكلمات والجوائز، والسابع تنفيذ البرامج الجديدة. وبعد ذلك قد تكلمنا عن الشيء الثالث، تقسيم اللغة. تقسيم اللغة، وقد قسمنا حسب المهارات إلى 4 أشياء. قد قسمنا حسب المهارات إلى 4 أشياء: النطق والاستماع والقراءة والكتابة. النطق والاستماع والقراءة والكتابة. وبعد ذلك تكلمنا عن مهارة النطق، عن مهارة النطق، وقد ذاكرنا وحاورنا وناقشنا مع الطلاب ومع الأساتذة وفيما بيننا أيضا حول الصعوبات التي يواجهها الطالب أثناء التكلم والنطق بالعربية، وقد حاولنا أن نقدم حلولها كذلك في جلسة الأمس. ثم إن شاء الله نتكلم عن ذلك حينما تأتي إلينا الأوراق الباقية، فنرى ما هي الصعوبات التي بقيت، فنتكلم إن شاء الله عنها أيضا. وقد وردت علينا بعض الأسئلة بالأمس، ومن تلك الأسئلة: كيف نستطيع أن نحصل على الكتب الجيدة الشيقة المفيدة الجميلة للحصول على المهارة في اللغة العربية؟ فسنتكلم عن ذلك أيضا. هذا موقع مؤسسة الهنداوي، مؤسسة الهنداوي، هذا رصيف جيد وزاخر بالكتب الجميلة وبالكتب الشيقة. سيرسل رابط هذا الموقع سيرسل إن شاء الله عبر الواتساب إلى الجميع، وحينما تضغطون على الرابط فهذه الصفحة ستفتح لنا. فبعد ذلك نرى هناك فوق مكتوب المساهمون، وفي الجوال يأتي هذا الشيء في أسفل الصفحة. في الجوال هذا الشيء يأتي في أسفل الصفحة، فحينما نضغط على ذلك المساهمون فيظهر لنا هكذا الحروف. فحينما نضغط على أي حرف فتظهر أمامنا قائمة أسماء المصنفين. على سبيل المثال المصنف المعروف لدينا كامل كيلاني، فحينما نضغط على كامل كيلاني فتظهر أمامنا كتبه الجميلة في صورة جميلة، حتى الطالب حينما يرى هذه الكتب فيطالع بغير أي ترغيب وتشويق. وعدد كبير للكتب، وكتب للقصص وفي السيرة وفي الموضوعات الإسلامية كذلك. حينما نبحث فنجد إن شاء الله.
فهذا كان سؤالا. والسؤال الثاني الذي ورد أمامنا بالأمس، وهذه صعوبة لكثير من الطلاب، وهي صعوبة قلة المفردات والألفاظ والمعاني المتعلقة بالموضوع. فهذا أيضا يأتي في تقسيم اللغة، حسب المهارات، وتقسيم اللغة حسب الإعداد. أي كيف نعد لدرسنا، أو كيف يعد الطالب لدرسه. فعامة ماذا يكون؟ نقول للطلاب تكلموا، ولكن لا نبين له الموضوع. فهو اليوم الأول يتكلم: نعم، ما اسمك، كيف حالك، ماذا تفعل، وماذا فعلت، ولماذا فعلت، ولماذا لا تفعل. هذا هو يتكلم في اليوم الأول. ولكن في اليوم الثاني والثالث، أو حينما يخرج من الصف، فليس عنده موضوع، فهو لا يستطيع أن يتكلم. فعلينا أن نقسم الموضوعات حسب مهارات الطلاب، أي نرى ما هي مهارة الطالب، حسب ذلك نقدم إليهم الموضوع. ونحن نحاول أن نقدم إليهم الموضوعات التي لا يحتاج فيها الطالب إلى المطالعة. الموضوعات تنقسم إلى قسمين: بعضها يحتاج فيها الطالب إلى المطالعة، كما نحن قدمنا الموضوع الصلاة أو الصوم أو الموضوعات الإسلامية. ففي هذه الموضوعات يحتاج الطالب أولا إلى المطالعة، عليه أن يطالع ويجمع المعلومات، وبعد ذلك هو يتكلم حول ذلك الموضوع. والثاني الموضوعات التي لا يحتاج فيها الطالب إلى المطالعة. على سبيل المثال، أول ما نقدم إلى الطلاب الموضوع للتكلم والمحادثة والممارسة بالنطق هو موضوع التعارف. وهذا هو الأساس للتكلم، التعارف. أول ما يبدأ الإنسان في الكلام وهو التعارف. فهكذا قسمنا أو حددنا الموضوع أن موضوعكم للتكلم التعارف. ثم نبين لهم ما هي الجوانب للتعارف. ففي التعارف الشيء الأول المعلومات الذاتية. ما اسمك، وما اسم والدك، ومن أين أنت، ومتى ولدت، وما هو تاريخ ولادتك، وما هو رقم جوالك وهاتفك، وما إلى ذلك، ما يتعلق بالشخص ذاته. هذا أولا المعلومات الذاتية. وبعد ذلك المؤهلات العلمية، أي الكفاءات العلمية. فهذه هي حينما قدمنا أمام الطلاب الموضوع، فعلى الفور قدمنا أمامهم هذه الألفاظ كلها. وفي هذا أيضا طريقتان للتدريس. في بعض الأوقات نقدم الألفاظ والمعاني أولا، ثم نقول لهم أن يتكلموا. وفي بعض الأوقات نقول لهم أن يتكلموا أولا، وبعد ذلك نقدم إليهم الألفاظ. فهناك فرق بين الطريقتين. حينما نقول لهم أن يتكلموا، فهم يتكلمون حسب معرفتهم، فيرون أن هناك هذا اللفظ لا أعرف معناه، وهذا التعبير لم أطلع عليه إلى الآن، فيفكر. وبعد ذلك حينما يجد الألفاظ والمعاني فيراه نعمة ويستفيد منه حق الاستفادة. فهكذا فعلنا هنا حينما بينا الحلول للصعوبات في التكلم، فبعد ذلك قدمنا إليهم موضوع التعارف. فاليوم الأول هم تكلموا فيما بينهم حسب ما كانوا يعرفون، ما قلنا لهم أي شيء، فقد قلنا لهم
أن يتكلموا ولا يسكتوا ويتكلموا بالعربية. وفي اليوم الثاني قدمنا إليهم هذه الألفاظ والمفردات في سورة ورقة، فاليوم رأينا أن معظم الطلاب قد حفظوها لأنهم يحتاجوا إليها من قبل، والحاجة تجبر الإنسان على أن يتقدم في ذلك المجال ويحصل عليه. فبعد ذلك الشيء الثاني المؤهلات العلمية، ثم تأتي هنا شهادات أخرى. شهادات، ما هي الشهادات عندك؟ بينها. ومهارات أخرى، ما هي المهارات التي تستطيع أن تقوم بها؟ وبعد ذلك اللغات، ما هي اللغات التي تعرفها أو تتكلم بها أو تستخدمها؟ وفي اللغات هناك حسب المهارات، أي لغة تستطيع أن تستخدمها كاملة. فهناك لو يستخدم الطالب كاملة فيقول العربية تحدثا وكتابة وقراءة وفهما، وإلا فقط كتابة أو فقط تحدثا وما إلى ذلك. فهذه الجوانب لتقديم السيرة الذاتية. وكذلك قد قدمنا إلى الطالب أسماء الأيام، وكذلك أسماء الشهور الإسلامية والميلادية. فموضوع واحد التعارف، ولكن للإعداد لهذا الموضوع هو يحتاج أن يستعد أو يعد نفسه من الجوانب المختلفة. فهو يستعد ليقدم سيرته الذاتية، ولكن يفكر في نفسه، يفكر في نفسه، وبعد ذلك هو يحفظ. هنا في تاريخ الولادة عليه أن يعرف كيف يبين العدد والمعدود وما هي الطريقة، وكذلك في تاريخ الولادة عليه أن يعرف أسماء الشهور الإسلامية والميلادية، وكذلك في الأرقام رقم الهاتف ورقم الجوال عليه أن يعرف كيف يبين رقمه للجوال. فهذه الأشياء البدائية الأساسية حينما نقدم إليه، فبعد ذلك هو يستطيع أن يقدم سيرته الذاتية في صورة مرتبة، حتى نحن أيضا حينما نسمعه فنغتبط به. فهذه الطريقة. وكذلك نقدم إليهم هذه الموضوعات، هذا الموضوع لا يحتاج فيه الطالب إلى المطالعة، ونقول للطالب لماذا لا تحتاج؟ لأنه ليس هناك أي كتاب يشتمل على أحوالك الآن، ليس هناك أي كتاب يشتمل على أحوالك وسيرتك الذاتية، فعليك أن تفكر. نعم. وحينما أنت تتقدم فبعد ذلك إن شاء الله تصنف المصنفات حول شخصيتك. فهذا الشيء يكون حافزا للطلاب، هم يفكرون. وبعد ذلك هناك مراحل كيف يعد الطالب، كيف يعد لأي موضوع، كيف يعد لأي موضوع. فهذا أيضا من تقسيم اللغة أو تقسيم الموضوع. حينما نقسم الموضوع فالطالب يستعد لذلك الموضوع بكل يسر وسهولة. فعلى سبيل المثال هنا مراحل إعداد الدرس للمحادثة، مراحل إعداد الدرس للمحادثة. أي أولا نقول له قد حددنا لك الموضوع وقدمنا إليك المفردات، فالآن عليك أن تستعد لهذا الموضوع حسب هذه المراحل، حسب هذه المراحل. فالمرحلة الأولى جمع المواد والمعلومات حول الموضوع المحدد. أول عمل يقوم به الطالب بعد تحديد الموضوع هو يفكر في ذلك الموضوع ويجمع ما عنده من المعلومات. فأولا التعارف، وبعد ذلك يكون له الموضوع الثاني كيف أقضي يومي، فهذا أيضا موضوع لا يحتاج فيه الطالب إلى المطالعة. وكذلك تعريف المدرسة حسب ما يعرف تعريف الجامعة وتعريف القرية، تعريف المدينة، وثم تقديم قصته للفرح وتقديم قصته للحزن، وأحب الكتب إليك
وأحب الأساتذة إليك وأحب الأشياء إليك وما إلى ذلك من الموضوعات الكثيرة المختلفة المتعددة يمكننا أن ننتخبها ونختارها للتقديم إلى الطلاب. فبعد ذلك المرحلة الثانية ترتيب المعلومات التي جمعت في صورة مقالة بالأردية. نقول للطلاب إذا أنتم لا تستطيعوا أن تستعدوا على الفور بالعربية فيمكنكم أن تأخذوا الوسيلة وتعدوا في الأردية، ثم بعد ذلك يأتي المرحلة الثالثة نقل المقالة الأردية إلى العربية. والمرحلة الرابعة قراءة المقالة العربية 5 أو 3 مرات. حينما كتب فهو يقرأ بنفسه، وحينما يقرأ مرة مرتين 3 مرات فهو يطلع على جوانب الضعف ثم يقوم بإصلاحها وتصحيحها. والمرحلة السادسة المحادثة حول الموضوع المحدد مع أي صاحب ورفيق. فهذه المراحل ال6 يقوم بها الطالب قبل الحضور في الفصل. هذه المراحل ال6 يقوم بها الطالب قبل الحضور في الفصل أو في الصف. وبعد ذلك المرحلة السابعة المشاركة في الدرس بعد تكميل المراحل ال6 المذكورة. فالطالب الذي يهتم بهذه المراحل لا شك أنه يقدم كلامه في طريقة جيدة حسنة. فهكذا. وكذلك أخذنا الموضوع الثاني هو كيف أقضي يومي، فقدمنا إليه نموذجا أيضا من كتاب القراءة الراشدة نقدم إلى الطلاب النموذج، ثم نقدم المفردات والتعبيرات المتعلقة بالموضوع حتى لا تبقى هنا شكوى لقلة المفردات. فأول تحديد الموضوع وبعد ذلك تقديم المفردات. هنا نماذج لإعداد الدرس قبل الحضور، هذا نموذج قدمنا إلى الطالب. والآن على هذا المنوال وعلى هذا الطرز فقط بتغيير بعض الكلمات أو بعض الأشياء هو يستطيع أن يقدم كيف يقضي يومه من الصباح إلى المساء. فهذا تعيين الموضوع، ثم تقسيم الموضوع إلى المراحل، وتقديم المفردات حول الموضوع المحدد، ومع ذلك شيء مهم تبيين طريقة استخدام المفردات. قدمنا ما انتهينا من العمل، علينا أن نوضح ونبين هذا اللفظ كيف نستخدمه. نعم، على سبيل المثال هنا جاء في الألفاظ والمعاني ألفاظ كثيرة، رقم الهاتف، فكيف يقول الطالب رقم هاتفي، رقم جوالي، وما إلى ذلك. عنوان البريد الإلكتروني، فكيف يقول عنواني للبريد الإلكتروني، وما إلى ذلك. ويمكننا أن نأتي أثناء التدريس وأثناء التفهيم بجمل فكاهية ليكون الطالب نشيطا. كما في الصباح حينما كنت أقول عليكم أن تبينوا تاريخكم، فقلت على سبيل المثال تاريخ ولادتكم 15 أو 30 أو 32. فحينما قلت هكذا فتحير الطلاب وتوجهوا ماذا يقول الأستاذ، وبعد ذلك الذين كانوا مسرعين في الفهم هم على الفور قالوا كيف يمكن 32؟ لا يمكن. فبعد ذلك قلت للطلاب الذين ما توجهوا إلى الآن أين أنتم في الفصل أم لا؟ نعم. فمثل هذه الفكاهات ترغب الطلاب وتجذب التفات الطلاب، فبعد ذلك يكون نشيطا. وكذلك أشياء كثيرة يمكننا، وأثناء ذلك يمكننا أن نقدم بعض طرائف اللغة العربية. على سبيل المثال حينما يأتي لفظ الهاتف، فأنا أبين أن لفظ الهاتف يقال لي تليفون، والهاتف أي هذا من خصائص اللغة العربية أن أهل العرب أو المهرة في اللغة العربية كلما يأتي شيء جديد يخصصون له لفظا جديدا،
وهذه من خصائص اللغة العربية. في اللغة الأردية عامة نحن نستعمل تلك اللغات الإنجليزية في الأردية، ولكن في العربية كل لفظ أو أي شيء يظهر جديدا فهم يأتون بلفظ جديد. فمن تلك الألفاظ هذا اللفظ الهاتف، وهذا من هتف يهتف هتافا. معنى ذلك كما نقول بالأردية هاتف غيبي سي صدى أي نداء أي معنى ذلك الهتاف معناه الصوت الذي يسمع ولكن لا يرى قائله. الصوت الذي يسمع ولكن لا يرى قائله. فالطالب حينما يسمع هذا الشيء فهو يلتفت، لأنه قد استعمل هذا اللفظ من قبل مرات وكرات ويعرف، ولكن لا يعرف حقيقة اللفظ. ثم نبين له. كذلك في الهاتف الإنسان يسمع الصوت ولكن لا يرى القائل. والهاتف كان هاتفا إذا كان منسلكا بالسلك، إذا كان منسلكا بالسلك واير، وحينما انفصل صار جوالا. وحينما انفصل صار جوالا لأنه يجول مع الإنسان، وهكذا كل لفظ لو نفكر فنرى هذا الشيء واضحا جليا. كما السيارة من سار يسير، والطيارة من طار يطير، وغسالة من غسل يغسل، وما إلى ذلك. مكبر الصوت لأنه يكبر الصوت. هذا في الألفاظ الجديدة، وهذا الشيء يوجد في الألفاظ القديمة أيضا. على سبيل المثال ألفاظ نستخدمها للبيت، فالبيت والمسكن والمنزل والدار، هذه الألفاظ كلها تدل على معناها بنفسها. بيت من بات يبيت، الإنسان يعيش أو يسكن أو يكون في النهار في الأمكنة الأخرى، ولكن يأتي ويأوى في الليل إلى البيت. ودار يدور منه الدار، وسكن يسكن منه المسكن، ونزل ينزل منها المنزل. فهذه الألفاظ استخدمها واستعملها من قبل مرات وكرات، ولكن بغير المعرفة إلى الحقيقة. والآن حينما يعرف الحقيقة فلا ينسى ذلك اللفظ بعد ذلك أبدا، ويستعمل بالمعرفة. فهذه بعض الأشياء المهمة لتطوير مهارة النطق بالعربية. وبعد ذلك المهارة الثانية الاستماع، وهذه أيضا مهارة قيمة، ولكن عامة نحن لا نتوجه إلى هذه المهارة. فحتى قد كنت أقرأ مقالة ذكر فيه، لا أذكر من أين هو، قال ابن خلدون: الاستماع أبو الملكات. الاستماع أبو الملكات. وكذلك الاستماع فن يشتمل على عمليات معقدة. الاستماع فن يشتمل على عمليات معقدة يعطي فيها المستمع اهتماما خاصا وانتباها مقصودا لما تتلقاه أذنه من الأصوات، وهو إحدى مهارتي الاستقبال في اللغة العربية. الاستماع إحدى مهارتي الاستقبال، التقدم في اللغة العربية. لا يتصور أن تبدأ دراسة اللغة دون البدء بمهارة الاستماع، حيث يتعرف الدارسون خلالها على النظام الصوتي للغة العربية، إذ ينطلق الدارس من خلاله إلى مرحلة النطق والتحدث. من خلال الاستماع ينطلق الدارس أو الطالب أو الطفل ينطلق إلى مرحلة النطق والتحدث، وتليها مرحلة القراءة ثم الكتابة كما تكلمنا بالأمس حول هذا الموضوع بالتفصيل. فالآن يأتي هنا سؤال. نحن نقول علينا أن نتكلم باللغة العربية، وعلينا أن نستمع ما هو في اللغة العربية، وعلينا أن نقرأ ما هو في اللغة العربية، وعلينا أن نكتب ما هو في اللغة العربية. فحينما نقول هكذا فهنا يأتي سؤال: بمن نسمع وكيف نسمع؟ بمن
نسمع وكيف نسمع؟ وهذا سؤال مهم جدا. عامة لا يذكر عن هذا الموضوع شيئا، وقد طالعت كتبا كثيرة معظم المصنفين هم يذكرون المهارات الأربعة ويتكلمون عن النطق كثيرا، ويتكلمون عن القراءة كثيرا، ويتكلمون عن الكتابة كثيرا، ولكن لا يتكلمون عن الاستماع إلا قليلا. كما ذكرت هنا، ولذلك الآية التي تلوت في بداية الأمر وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له، الله تبارك وتعالى أيضا يأمرنا. وكذلك هناك حديث من أخلاق المؤمن حسن الحديث إذا حدث وحسن الاستماع إذا حدث. فيعلم من هذا. ففي بداية هذه السنة حينما كنت أدرس فظهر هذا السؤال أمامي كذلك. حينما قلت علينا أن نستمع، فأول سؤال ظهر أمامنا: كيف نستمع؟ فقد بينت هذا قبل هذا اليوم، أننا نستطيع أولا الطريقة الصحيحة أن نذهب إلى البلاد العربية، نسافر إلى البلاد العربية ونستمع، وإن لم نستطع فنذهب إلى أي رجل يتكلم فنستمع، وإن لم نستطع هذا أيضا فيمكننا أن نستمع عبر التواصل الاجتماعي والمواقع ومواقع التواصل الاجتماعي من يوتيوب والفيسبوك وما إلى ذلك. وكذلك يمكننا أن نتواصل مع أي رجل عربي أو عالم عربي عبر الواتساب ونتكلم به، أو هنا أيضا لنا فرصة أن نذهب إلى الشيخ خالد ونتكلم معه. فهذه صور مختلفة يمكننا أن نستخدمها. ولكن بعد ذلك ظهر سؤال آخر، أي حينما قلت عليكم أن تستمعوا عبر يوتيوب، فقال طالب: بمن نستمع؟ اليوتيوب هذا عالم وسيع وعالم كبير، فماذا نسمع وبمن نسمع؟ فبعد ذلك أرسلت هذا السؤال إلى أساتذتي والمهرة في اللغة العربية، فهم أجابوا بأجوبة مختلفة. فرتبتها على هذا المنوال، وقلت للطلاب أن الطلاب لهم ثلاثة أقسام، أي المبتدئون والمتوسطون والمتقدمون. فحسب ذلك رتبت هذه الأشياء وقلت: فالذي يريد أن يبدأ مهارة الاستماع أو يبدأ عمل الاستماع فعليه أن يبدأ بقصص جحا. نعم، للمبتدئين قصص جحا، أي كما نقول في الأردية شيخ تشلي، كذلك هناك في العربية جحا. نعم، وقصصه كثيرة، وهذه القصص كلها موجودة على يوتيوب أيضا في صورة الفيديوهات الفكاهية، في صورة الفيديو. يمكنكم أن تنظروا في الجوال هذه المقالة قد أرسلت في عبر الواتساب. هل شاهدتم؟ لو يكن أمامنا فأحسن للفهم، نفهم إن شاء الله. نعم، لا بأس. فهنا قد كتبت الطلبة لهم ثلاثة أقسام، فالمبتدئون هم يبدأون بقصص جحا، والرابط أيضا موجود هنا، رابط لقناة يوتيوب موجود في تلك الرسالة. نعم، जो मजमून है उसमें एक तो तरतीब है और फिर हर चीज़ की लिंक दे दी गई है वहीं पे फौरन. नाम رابط موجود هنا. وبعد ذلك هناك قناة باسم تعلم مع زكريا، قناة باسم تعلم مع زكريا.
هذه القناة أيضا تهتم بنشر الفيديوهات حسب مستوى الطلاب أو الأطفال الصغار. نعم. وبعد ذلك قصص كامل كيلاني في صورة الكتب وفي صورة الفيديوهات. وكذلك القصص الإسلامية والقصص القرآنية. القصص الإسلامية والقصص القرآنية، فقد ذكرنا هنا الرابط لذلك أيضا. هذا للطلاب المبتدئين، للطلاب المبتدئين. وبعد ذلك للطلاب المتوسطين يمكننا أن نستمع إلى خطب محمود أبو الحسنات، محمود أبي الحسنات، أي فقط للاستفادة من ناحية اللغة ليست من ناحية أفكاري. نعم. كثير من خطباء العرب يمكننا أن نستفيد منهم من ناحية اللغة والأدب، ولا يناسب أن نستفيد منهم من ناحية الفكر. نعم. وكذلك محمد راتب النابلسي، محمد راتب النابلسي. وكذلك علي الطنطاوي، خطبه قليلة ولكن كتبه موجودة على اليوتيوب، كتبه موجودة. وكذلك علي القرني يمكننا أن نستفيد منهم، والدكتور عايد القرني يمكننا أن نستفيد منهم. هذه الأشياء للطلاب المتوسطين. وبعد ذلك للمتقدمين خطب أو كلام الدكتور يوسف القرضاوي، وكذلك الشيخ أبو الحسن علي الحسني الندوي. وفي هذا العصر يمكننا أن نستفيد من خطب أئمة الحرم، وخاصة من فضيلة الشيخ سعود الشريم حفظه الله ورعاه. وكذلك الدكتور عبد الرحمن العريفي يمكننا أن نستفيد منهم. فهذه خطة مختصرة للطلاب المختلفين في المهارات والكفاءات، ويمكننا أن نستفيد من هذه الأشياء نحن أيضا. فهكذا أنا حاولت أن نتقدم شيئا في مجال مهارة الاستماع. وهناك كتب كثيرة ومقالات كثيرة يمكننا أن نستفيد منها عبر الشبكة، يمكننا أن نستفيد منها، ولكن أكتفي بهذه الكلمات. فالآن قد انتهينا من مهارة النطق وكذلك من مهارة الاستماع. وكذلك هذا الكتاب لغة المسلم سيرسل هذا الكتاب في صيغة PDF. نحن إن شاء الله نطالع، وفي الأيام القادمة سندرس ونذاكر حول بعض الصفحات من هذا الكتاب أيضا إن شاء الله في الأيام القادمة. وأكتفي بهذه الكلمات، وألتمس منكم أن تقدموا أوراقكم إلى الإدارة ننظر في تلك الأوراق، ثم إن شاء الله نرتب الأشياء المزيدة لتكون دروسنا هذه دروس مفيدة لنا وللآخرين إن شاء الله كذلك. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.